خير عليكم. اليوم جبنا حقائق جديدة، على خاطر واش درنا ملي بدينا نبوبليو في لي فيديو في هاد لاشين هادية هي إظهار حقائق ومحاربة أكاذيب. هذا واش درنا من أول فيديو لآخره. دونك اليوم الحقائق اللي جبناهم مدهم لنا واحد يقولولو جيرار فوغي. هذا جيرار فوغي نعطيو نبدا صغيرة على البيوغرافي ديالو. زايد في المروك وكابر في المروك في وقت الاستعمار. باباه ميدسان ميليتير فرونسي اللي ولا فيما بعد جنرال، ويماه مغربية انديجان من الجنوب تاع المغرب منطقة سوس. من بعد تيك ولا بوندي ولا مافيا يبيع الكوكايين ويدير دي براكاج. كي نقولوا يبيع الكوكايين يعني كان من بين أكبر لي ديلر تاع الكوكايين هكذايا، وكان يخالط شخصيات مهمة بزاف، على خاطر في الأوروب شخصيات مهمة بزاف منهم يدناو لهذا الكوكايين و داخلين في الميليو هذا. علاش جبد هاد الحقائق؟ باسكو قالك هاد الناس اللي تكلمت عليهم ils m'ont fait du mal. قالك هادو ماشي مانيش نبالونسي هكذاك غراتويتمون، هاد العباد ils m'ont fait du mal، وعلى هاد الشيء اللي راني نفضح الحقائق هادوما. ومن بين الناس اللي تكلم عليهم كاين شارل باسكوا. شارل باسكوا هذا كان مينيستر فرونسي، دو فوا مينيستر فرونسي دو لانتيريور ولا شيف دو غوفرنمون مانيش عارف انايا. قبل ما يولي مينيستر كان فونداتور تاع سيرفيس داكسيون سيفيك لا ساك. فونداتور شارل باسكوا. هاد لا ساك واش كانت دير؟ سيتي دي غوليست، وفي الجزائر كانوا يقوموا بنفس العمليات اللي كانت تقوم بها l'OAS. بيقول pour reprendre les mots تاع Charles Pasqua lui-même، قال لهم nous allons terroriser les terroristes. على خاطر جبهة التحرير الوطني كانوا يعتبروها تيروريزم، دونك كانوا يستعملوا هذه الطرق الإرهابية لي زاساسينا و لي بومب إلى آخره. ومن بعد كي استقلت الجزائر خسرت فرنسا وخسر دوغول وسلموا الأمر الواقع، ولا يقوم بنفس العمليات ولكن في فرنسا. ولوبينيون اللي داها عليه لو بوبليك هي أنها أورغانيزاسيون اللي تستعمل طرق اللي نجمو نقولوا عليها أور لا لوا و با تري ديموكراتيك، مي توجور في مصلحة الوطن au service de la patrie. هذه هي لوبينيون اللي حبوا يخدموها عليهم في فرنسا. مي هذا جيرار فوغي ولا فوغي جاب لهم وقايع اللي تبين باللي هذا شارل باسكوا والسيرفيس داكسيون سيفيك ما كانوش يدافعوا على لا باتري، مي كانوا تو سامبلومون دي غونغستير ويحبوا الدراهم ويتاجروا في المخدرات ويديروا دي براكاج كو سوا في فرنسا ولا في الاسبان ولا في لا هولندا الى اخره. وكانوا ils recrutaient des anciens de l'OAS, des pieds noirs et des Français rapatriés du Maroc, les canaux, pour reprendre les mots de Gérard Fauré, des malades mentaux, des tueurs. وتكلم كذلك على جاك شيراك. Avant d'arriver à Jacques Chirac, هذا السيرفيس داكسيون سيفيك هو اللي اختطف بن بركة. بن بركة اللي كان ضد l'agression des frontières algériennes par le Maroc sous ordre de la France en 1963. Ben Barka كان contre.
دونك هما اللي اختطفوه وسلموه لزوج من شخصيات من الدولة تاع المغرب هذاك الوقت اللي هما وفقير ودليمي، اللي يعني ضربوه وحتى الكور ديالو مازال ما تصبناش. وقريت في واحد الميديا ماروكان يقولوا باللي كوم لو كور تاع بن بركة ما صبناهش، يحب يقول ما عندناش لي بروف تاع شكون قتلو. انا حبيت نقول لهم باللي ما عندنا ما نديرو بلي بروف باسكو دو توت فاصون كاع ماتو اي اون فا كونداني بيرسون. مي الحقائق راهي هنا، حقائق واحد ما ينجم يكذبها. لو سيرفيس داكسيون سيفيك اللي كان يدافع على l'Algérie française واللي هما دي فوايو و دي تويور دي مالاد مونتو كوم a dit Gérard Fauré، هما اللي قتلوا بن بركة اللي كان صديق الجزائر هذاك الوقت. تكلم كذلك على جاك شيراك. جاك شيراك اللي كان également غوليست واللي دافع وكان ميليتير في الجزائر، دافع على l'Algérie française، وهو الأول يعني le premier chef d'État français et le premier chef d'État occidental اللي قال لهم en parlant du Sahara occidental قال لهم les provinces marocaines du sud. جاك شيراك واش قال عليه؟ قال عليه باللي c'était un cocaïnomane واللي كان يشري 100 غرام دو كوكايين بار سيمين. وعلاش فضحوا يعني هاد الديتاي هذا ما ندخلوش فيه، على خاطر في هذا الفيديو حاب نركز على حسن دو. تكلم على حسن دو وقال لهم باللي حسن دو il a empoisonné Jean Fauré اللي هو بابا Gérard Fauré. Il l'a empoisonné avec la complicité de sa femme, la femme de Jean Fauré اللي هي يمات هذا Gérard Fauré. و elle était obligée parce que قال لها لو كان ما تمشيش معايا العائلة تاعك اللي راهي في أكادير كاع نراسيها. دونك elle était obligée. وعلاش حسن دو a empoisonné Jean Fauré le père de Gérard Fauré؟ دوك نشوفوه في هاد لا بريزونطاسيون تاع هاد الكتاب اللي خرج في 2016. على خاطر هذا الانسان خرج كتاب غير كيما واسمو ديلور دو تو باري، وبه اللي اكتشفت هاد الشخصيه. وهذا الكتاب راه داير حاله فيه اللي يتكلم على جاك شيراك، على شارل باسكوا، على جوني هاليدي باغ اكزومبل. مي 2 ans plus tôt خرج كتاب اسمه فاتال كونفيونس لا فيريتي سور لا مور دو محمد 5. هذا الكتاب انا ما شريتوش، ما نكذبش عليكم، هو سي 7.32€. اللي يحب يشريه يشريه. جو بونس بلي الجمهوريين المغاربه راح يهمهم هذا الكتاب. Là on va se contenter نقراو la présentation. Donc cet ouvrage est la biographie de Gérard Fauré. Les faits qui y sont relatés sont vrais. En 1958, la vie de Jean Fauré bascule dans l'horreur. Ex-médecin et confident du roi du Maroc Mohamed V, donc devenu directeur du contrôle sanitaire aux frontières, il subit un chantage politique mettant sa famille en danger de mort. Il doit favoriser l'assassinat de Mohamed V. Celui-ci meurt d'un arrêt cardiaque lors d'une opération, selon la version officielle. La version officielle تقول لك Mohamed V مات crise cardiaque. En réalité, la complicité de Jean et d'autres médecins aboutit à une asphyxie. Jean constitue néanmoins un dossier caché dénonçant l'assassinat orchestré par Hassan II et les services secrets français. Donc, les services secrets français ou Hassan II هما اللي كانوا حابين يقتلوا محمد V. لأي سبب ما نجمش نقول لكم، ما عنديش معلومات في هذا الموضوع هذا. بالك في الكتاب، داخل الكتاب لوتور يمد علاش لي سيرفيس سكري فرونسي وحسن دو حبوا يقتلوا محمد V. انا ما على باليش، بالك في الكتاب نصيبوا علاش. مي je devine que Mohamed V كان pour un rapprochement algéro-marocain ou favorable à Ben Barka et pour une souveraineté entière en Afrique du Nord. Une souveraineté, je parle des autochtones. ما كاش يعني une domination ou là
la continuation du protectorat كيما رانا نشوفوها اليوم. محمد V بالك il était contre وهذا الشيء اللي ما عجبش لي سيرفيس سكري فرونسي وحسن II اللي كان نجمو نقولو ديالهم. Donc le sachant, Hassan II ne supprime pas Jean qui s'exile en France, mais il maintient sa femme et ses enfants au Maroc pour l'empêcher de parler. شغل كيدنابالو مرتو وولادو في المروك باش ما يتكلمش. Pourtant Gérard, l'auteur, le plus courageux des fils de Jean, quitte clandestinement le Maroc et rejoint son père à Paris. L'adolescent accède au secret, mais il reste éloigné de la politique. Celle-ci l'accapare quand, plus tard, il vit une relation amoureuse avec la plus dangereuse des femmes déjà mariées, l'épouse du général Oufkir. Et en parlant de l'épouse du général Oufkir, il y a les histoires d'adultère ou les scandales هذوما والحكايات هذوما elles abondent في الدولة تاع المغرب هذاك الوقت. بالك مام هاد الوقت هذا باغ اكزومبل عندنا مرت حسن II اللي كانت مع الغارد دو كور، خو حسن II اللي كان هوموسيكسويل بيدوفيل ميت بالسيدا الى اخره. دونك يقول لك محمد دوفقير patron du renseignement, chef d'état-major de toutes les armées marocaines, ministre de la Défense, à ce moment-là, ministre de l'Intérieur auprès du roi Hassan II, également tortionnaire notoire, punissant les amants assidus de sa femme, Fatima Oufkir. Hadi Fatima Oufkir, je pense que c'était une femme aux mœurs pour le moins très légères, en les émasculant à la force de son poignet. Ma hiya dirha ou huma ykhallsou. Il apprend la relation de Gérard et sa femme, en fait une affaire personnelle. Donc هذه سبب علاش فضح كذلك محمد دوفقير. ما حسن II قتلو باباه ومحمد دوفقير يعني جايبها عقابو. محمد دوفقير apparemment من بعد فيما بعد ولا ما يتفاهمش مع حسن II. بون هذا شيء ما يهمنيش. Donc pour résumer حسن II قتل باباه و جيرار باسكوا شفناه enfin شارل باسكوا شفناه واش يسوى وجاك شيراك شفناه واش يسوى. دونك هنا بتي ريزومي نتاع الناس اللي كانوا يدافعوا على لالجيري فرونسيز واش يسواو واعداء الجزائر واش يسواو، يعني كلهم خماج وكلهم خباثه. وهنا جاب لي ربي سا فيان بروفي واش كان يقول بومدين في واحد لونجسترمون كي قال حسن II واحد سكير وخبيث. يعني بالك كي نشوفو هكذايا نقولو بلي يصافي سكيل ديزي وما كاش يهضر برك، يعني هذيك تاع يسب يطناه هكذا سا بروف بلي كان على بالو واش هو يقول. فوالا دونك هاهم ليك اعداء الجزائر. تهلاو في روحكم، السلام عليكم.